السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناة فرح إنفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن مستجدات فيروس كورونا ببلجيكا، فأهلا بكم بقناتي، ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا الإعجابات إذا أعجبكم محتوى هذا الفيديو، وشكرا دائما على دعمكم وعلى تعاليقكم. بالنسبة لأرقام كورونا، فقد سجلت بلجيكا مؤخرا زيادة في عدد حالات دخول إلى المستشفيات بسبب فيروس كوفيد-19، وفي المقابل انخفض عدد الإصابات بالفيروس بشكل طفيف. في تقريره الصادر صباح يوم الثلاثاء، قال المعهد الملكي للصحة العامة سيونسانو أنه في الفترة ما بين 2 و8 فبراير تم إدخال ما معدله 121.3 شخص مصاب بكوفيد-19 إلى مستشفى في بلجيكا يوميا، وهو ما يمثل زيادة بنسبة 2% مقارنة بفترة ال7 أيام السابقة. ويبلغ عدد الأشخاص الذين يتم علاجهم حاليا بسبب كوفيد 1698 شخص، بما في ذلك 302 في العناية المركزة. وكما سجلت البلاد في المتوسط 2212.4 إصابة جديدة بالفيروس يوميا بين 30 يناير والخامس من شهر فبراير، بانخفاض قدره 5% عن الأسبوع السابق. وقد أحصت بلجيكا حتى الآن 726,483 إصابة مؤكدة بالفيروس منذ منتصف مارس. من جهة أخرى، لا يزال معدل الإيجابية الذي يربط عدد الحالات بعدد الاختبارات مستقرا عند 5.3%، أي بانخفاض قدره 0.2%. ولليوم السادس على التوالي انخفض عدد الوفيات الناجمة عن كوفيد-19 بنسبة 19.3% عن الأسبوع السابق. كان المتوسط 39.4 في اليوم خلال الفترة من 30 يناير إلى الخامس من شهر فبراير. وأودى فيروس كورونا حتى الآن بحياة 21,423 شخص في بلجيكا منذ ظهوره. انخفض معدل تكاثر الفيروس إلى 0.99 وكان 1.06 في اليوم السابق، وتشير هذه النسبة إلى أن الوباء يميل إلى الانخفاض إذا كان أقل من 1 ويستمر إذا كان أعلى. أما عن العدوى، أي عدد الحالات لكل 100,000 نسمة في 14 يوما، فهو يبلغ حاليا 277 حالة، أي بزيادة قدرها 9%. وأخيرا، وفقا لأحدث الأرقام المتاحة، تلقى حوالي 328,623 شخص في بلجيكا الجرعة الأولى من لقاح كوفيد-19. وما زال الاعتصام الذي قام به المقيمون غير الشرعيون هنا ببلجيكا في كنيسة البيجيناج ببروكسل في محطة سان كاترين ما زال مستمرا، رغم أن قلت سابقا بأن وزير اللجوء والهجرة أمام هذا الوضع أكد بأنه لن يكون هناك تسوية جماعية للأشخاص، ورأى أن هذا شيء غير معقول الاعتصام بكنيسة، وأكد بأنه لن تكون هناك تسوية جماعية للأشخاص، بل الذين يريدون تسوية وضعيتهم يمكن دفع طلبات، ولن تسوى إلا الملفات الخاصة جدا التي تستجيب لمتطلبات تفرضها مصلحة الأجانب هنا ببلجيكا. هذا ما أكده وزير الهجرة، وهذا ما نراه بالتفصيل بهذا الفيديو. Il s'appelle Mehdi, Tariq ou encore Nadia. Ils viennent du Maroc, d'Égypte, du Pakistan ou de l'Afghanistan. Tous ont des parcours de vie différents. Farida, elle est née à Ixelles. Toute sa famille est régularisée, sauf elle. Parce que moi, au Maroc, j'ai personne. Toute ma famille est ici, mais j'ai personne. J'avais ma grand-mère qui a eu sa pension. Elle est descendue vivre au Maroc. Elle est décédée. C'était la seule que j'avais là. Mais là, j'ai personne. J'ai pas où aller là au Maroc. J'ai personne. J'ai à peine mon fils qui va aussi vivre ici. La plupart d'entre eux ont un logement, parfois même un travail, mais pas de papier. Mehdi est en Belgique depuis 11 ans. On est payé 3 € à 4 € l'heure, parfois 20 € la journée ou 30 € la journée.
C'est incroyable. On est vraiment exploité par les patrons. Il y a des patrons qui ne te payent pas. C'est vraiment catastrophique. On a parlé, on a fait des efforts pour l'intégration avec les citoyens belges. On ne vient pas ici pour loger, mais on vient ici pour être entendu. Pour le secrétaire d'État à l'asile et à la migration, Samy me dit, occuper une église n'est pas la bonne solution pour obtenir gain de cause. Il n'y aura pas de régularisation collective et donc je préfère être franc et clair par rapport à ces demandes-là. Et il n'y en aura pas. Ce qu'on fait, c'est de régulariser de manière individuelle pour des cas particuliers et exceptionnels. Les sans-papiers invitent le secrétaire d'État à venir écouter leur histoire, voir la réalité de leur situation, ce à quoi il a répondu être ouvert à tout échange, mais sans donner de faux espoirs de régularisation collective. En attendant, les 200 sans-papiers du béguinage sont déterminés à y rester jusqu'à ce que leur dignité soit retrouvée. وبحسب إيفا لاتم عالم الفيروسات والمتحدث الفيدرالي باسم مركز الأزمات خلال المؤتمر الصحفي الخاص بالوضع الوبائي في بلجيكا اليوم أن العدوى بكورونا لم تتغير بسبب البرد، وأضاف: ما زلنا صامدين، الهضبة التي عرفناها منذ أسابيع مستمرة. وأشار إلى انخفاض طفيف في معدل الإصابات الجديدة وتزايد عدد حالات الاستشفاء بشكل طفيف وتتناقص الوفيات. وتابع فالاتم أن بلجيكا سجلت انخفاض في الإصابات في جميع الفئات العمرية، مع انخفاض ملحوظ بشكل خاص في حالات كبار السن الذين تزيد أعمارهم عن 80 سنة و90 عاما بنسبة 8.22 على التوالي. كما يستمر متوسط الحالات الجديدة في الانخفاض عند الشباب، ففي الأسبوع الماضي كان نصف الحالات الجديدة أقل بالنسبة للأشخاص من 38 عاما. وقد أكدت وزيرة التعليم الابتدائي والثانوي لاتحادية بروكسل لوالوني بأن الرمز الأحمر سوف يتم تمديده بالنسبة للدراسة إلى غاية 26 من شهر فبراير، أي لغاية بعد عطلة الكرنفال. وهكذا تبقى الدراسة كما هي الآن، يعني الحضور لجميع التلاميذ الابتدائي كل يوم، ولكن بالنسبة للمستوى التالي الثانوي لا يحضرون، يعني مرة نصف يحضر والنصف الآخر يدرس عن بعد كما هو الحال حاليا، بما أن الظروف لم تتحسن بشكل جيد حتى يحضر الجميع، فسوف تبقى الدراسة على ما هي عليه إلى غاية 26 من شهر فبراير. وهي تقول إذا تحسنت الظروف بعد عطلة الفصح، يعني après les vacances de Pâques، يمكن أن تعود الدراسة كما كانت في الأول قبل ظهور فيروس كورونا. ولكن لغاية ذلك اليوم سوف دائما يكون هناك مشاورات مع خبراء وعلماء الجراثيم والفيروسات حتى يعني يدلوا برأيهم، ويمكن إعطاء يعني الضوء الأخضر لعودة الدراسة كما كانت. ولكن لغاية الآن سوف تبقى دائما الدراسة في يعني النطق بالفرنسية تحت الرمز الأحمر، كما أعلنت بذلك وزيرة التعليم الابتدائي والثانوي. وبسبب الظروف الجوية الباردة خصوصا في هذا الشتاء البارد، وقد أعلنت عدة بلديات في بروكسل عن اتخاذ تدابير محددة لاستيعاب المتشردين، يعني الذين بدون مأوى خلال هذه الفترة الباردة من فصل الشتاء. وبالنسبة لإتربيك يتم إنشاء مركز إقامة للطوارئ يعني بسخان ليلي، وبالذي يعمل بالفعل بكامل طاقته. كما أمر عمدة إتربيك أنه أجهزة الشرطة باتخاذ إجراءات خاصة لحماية المتشردين ما بين الساعة 8 مساء والساعة 7 صباحا بأمر من الشرطة. وفقا لهذا المرسوم، فإن أي شخص بلا مأوى موجود على أراضي بلدية إتربيك ملزم بالبحث عن ملجأ داخل النظام الذي نشرته البلدية من أجل الحماية هناك. في حالة عدم الامتثال لهذا الالتزام يمكن اصطحاب الأشخاص إلى هناك بغض النظر عن موافقتهم، نظرا لخطر معين بسبب الظروف المناخية الحالية التي تؤثر على سلامة المتشردين.
si vous prenez quelqu'un qui n'a pas de lieu pour dormir, il peut venir là, pas de problème. Café, thé, logé, au chaud. Début de journée de travail dans les rues d'Etterbeek pour Marie-Paul et son équipe. L'objectif, informer les sans-abri qu'un chauffoir de nuit temporaire est à leur disposition durant cette vague de froid. Et puis le parc Fontenay, dans le parc Fontenay, il y a une salle, la salle senior. Et en fait là, on peut vous accueillir le soir de 20h jusqu'à 7h du matin. Vous aurez un lit confortable et vous serez bien au chaud parce que les nuits vont être très très froides. J'aurais proposé qu'on passe avec l'équipe de nuit vers 19h, leur montrer où se situe la salle. Et ils ne sont pas contraires, donc voilà, ils m'ont écouté, etc. Effectivement, ils ont très froid. Et ils sont ouverts à venir ce soir, éventuellement à Fontenay. Rester au chaud à Etterbeek, c'est une obligation. Grâce à une ordonnance de police, le bourgmestre peut obliger les sans-abri à venir se réchauffer la nuit dans cette salle sur avis d'un médecin. Toute personne sans abri, indépendamment de son consentement, sera emmenée à la salle de Fontenay à Etterbeek afin d'y être protégée. Je suis très à l'aise par rapport à ça, d'abord parce que la loi le prévoit. La loi dit, et c'est le cas pour la pandémie aussi, que le bourgmestre doit protéger la santé publique de ses habitants. Mais sur le plan simplement moral de la non-assistance à personne en danger, je ne peux pas, moi, rentrer chez moi, dans ma commune, aller dormir au chaud et savoir que des gens sont en rue, vont peut-être mourir dans la nuit sans avoir tout fait pour essayer que ça n'arrive pas. Si le bourgmestre l'exige, voilà, on doit les mettre à l'abri. C'est une question de vie en fait, parce qu'on peut mourir dans le froid comme ça, ils seront amenés par la police au chaud. La police n'a pas dû intervenir pour le moment, mais le travail de sensibilisation continue. Hier, seulement 200 abris sont venus se réchauffer. L'ordonnance vaut jusqu'au 15 février prochain. وبالنسبة لبلدية ولوي سولنبير لتوفير القليل من الراحة والدفء لهؤلاء الأشخاص المتشردين بدون مأوى، توفر لهم بلدية ولوي سولنبير غرفة استقبال نهارية في دار الجمعية بلاس سولنبير 4. يمكن الوصول إليه من الاثنين إلى الجمعة من الساعة 1 مساء حتى الساعة 5 مساء. يتم الترحيب بهؤلاء الأشخاص من قبل مربي الشوارع من خدمة الوقاية البلدية، ويتم تقديم المشروبات الساخنة والدعم النفسي والاجتماعي. بالنسبة لبرغمم سان أغاتا، يفتح أيضا متجر البقالة الاجتماعي التابع للCPAS أبوابه للمشردين من الاثنين إلى الجمعة من الساعة 9 صباحا حتى الساعة 4 مساء، مع إمكانية شرب الحساء الساخن. وقد أكد أيضا الصليب الأحمر أن في هذه الفترة الشتوية يتم توزيع مجموعة من المساعدات مثل المواد الغذائية. يعني في هذه الفترة كل الدولة تعمل على حماية هؤلاء المشردين من موجة البرد القارصة. وبالنسبة لحملة التطعيم ضد فيروس كورونا، فقد أعلنت حكومة والونيا أن الممارسين العامين والمتخصصين والممرضات وأطباء الأسنان والتمريض ومساعدي الأسرة والصيادلة وأخصائي العلاج الطبيعي إلى آخره سيتم تطعيمهم اعتبارا من منتصف فبراير في والونيا. وهكذا سيبدأ جنوب البلاد في تلقيح مجموعة الخطوط الأمامية والمسعفين موظفي الرعاية في نفس الوقت مثل فلاندرز، بينما بدأت بروكسل هذا الأسبوع. ومن جانبها قالت وزيرة الصحة الوالونية كريستي موريال: نحن في الموعد المحدد فيما يتعلق بالجدول الزمني الأولي. ويأتي هذا التطور بعد مراحل تطعيم العاملين والمقيمين في دور رعاية المسنين والمستشفيات، وبالتوازي مع تطعيم المؤسسات لذوي الإعاقة. وسيستفيد أكثر من 120 ألف شخص بهذه المرحلة من التطعيم، وسيبدأ بمشروع تجريبي في 17 من شهر فبراير في مستشفى ساليك دبوج، ثم بشكل فعلي في 23 من شهر فبراير في 29 موقفا للتطعيم على الأقل. وستصل الدعوات إلى المعنيين قبل أسبوع تقريبا من فترة التطعيم، وقد تم بالفعل جدولة المعلومات إلى مختلف الاتحادات التجارية، وكذلك الندوات عبر الإنترنت لمختلف المتخصصين في الخطوط الأمامية.
وسيتم تنظيم المرحلة الأولى على المرحلة A4 على مرحلتين من أجل ضمان تدفق دائم ومحكم لعملية التطعيم في والونيا. الأول يتعلق بالأطباء لممارسين العامين والمتخصصين، ثم والممرضات وأطباء الأسنان، وسيتم استدعائهم للتطعيم حسب الفئة العمرية على دفعتين فوق وتحت 50 سنة. وستستهدف المرحلة الثانية بقية أخصائي المساعدة والرعاية، الصيادلة وأخصائي العلاج الطبيعي ومساعد التمريض والأسرة وسائق سيارات الإسعاف وما إلى ذلك مرة أخرى على مرحلتين فوق وتحت 50 سنة. وسيتلقى المحترفون دعوة للتلقيح عن طريق البريد إلى جانب بريد إلكتروني لأولئك الذين لديهم عنوان بريد إلكتروني ثم إدخاله في قواعد البيانات الرسمية للمهنيين الصحيين. وستشمل الدعوة موقعين للتلقيح بالقرب من المنزل باستخدام رابط الويب ورقم التطعيم الذي سيتم إرساله إليهم في الدعوة. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية، وإلى اللقاء في فيديو جديد، وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إونيفير.